بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم في فيديو جديد في سلسلة تعلم اساسيات تصميم شبكات ري اللاندسكيب. النهاردة هنبتدي عملية توزيع الرشاشات من خلال تدريب عملي. كنا اتكلمنا المرات اللي فاتت على ازاي بختار الرشاش من الكتالوج وايه هي شروط توزيع الرشاشات داخل المسطح الاخضر. هنبدأ النهاردة ان شاء الله تدريب عملي على توزيع الرشاشات، فتابعونا. هنبدأ اليوم توزيع الرشاشات، وهنبدأ بنموذج مصغر الى فيلا، والفيلا دي فيها مسطحين. المسطحين محتاج اوزع فيهم مجموعة من الرشاشات. المسطح الاول او ظاهر قصادكم ببتدي اعمل عملية عزل للمسطح بحيث ابقى عارف الحدود بتاعتي فين بالظبط. ثانيا عندي مسطح اخر موجود عندي هنا بالاسفل، هبتدي اشتغل عليهم. قبل ما ابدأ توزيع لازم اظبط اللايرز بتاعتي اللي هشتغل عليها واوزع عليها الرشاشات، بحيث يبقى كل رشاش على لاير مختلفة، يسهل معايا عمليات الحسابات فيما بعد ان شاء الله في تجميع كشف المهمات. طيب بعمل اللايرز ازاي؟ انا عندي هنا لاير بروبرتيز، ببتدي ادوس على اللاير، بيظهر لي قائمة اللايرز او الطبقات الموجودة عندي. انا من سابق حددت اللاير الخاصة بنزل 8 لونها اخضر، نزل 10 لونها احمر، نزل 12 لونها ازرق، نزل 15 لونها برتقاني، ونزل 17 لونها رمادي. طيب هبتدي ابص على مجموعة من الاسطمبات عملتها برضو علشان تساعدني في عملية التوزيع. تعالوا نبص هنا كده، نزل 6، وده المدى بتاعي ده هتلاقوه 1.5 متر. لو جيت هنا قست الكلام ده هلاقيه في حدود 1.5 لو حددته بالظبط. هنا برضو نزل 8 هلاقيها 2.4، نزل 10 هلاقيها 3 متر، نزل 12 هلاقيها 4.3 ونزل 15 هلاقيها 4.6، ونزل 17 هلاقيها 5.2 متر. طب الارقام دي انا جايبها منين؟ جايبها من الكتالوج، واللي عايز يشوف الكلام ده بالتفصيل بنجيبه ازاي من الكتالوج يقدر يرجع للحلقة اللي فاتت، الفيديو السابق كان فيه تفاصيل التعرف على الكتالوجات. طب احنا عملنا كل اللايرز لكل النوزلز ما عدا نوزل 6. هعملها معاكم دلوقتي. انا هنا ببتدي اختار لاير وبدوس هنا على الايقونة دي نيو لاير، وابتدي اكتب له نوزل 6، وهنختار لون ليها وليكن اللون الازرق ده. طيب انا دلوقتي اخترت اللاير، بس لو جيت وقفت هنا انا هدوس عليها هتظهر لي انها نزل او اللاير 0، لاير 0. انا عايز انقلها الى لاير بتاعه النزل 6، يبقى هبتدي اضغط على 6. خلاص كده بقيت عندي في لاير نزل 6. هنا لو دوست على دي هلاقيها في نزل 8، لو دوست على دي هلاقيها في نزل 10. نفس الكلام هنا لو دوست على اللاير دي هلاقيها في نزل 12، لغاية ما اوصل لنزل 17 هلاقيها في نزل 17. طيب ده كده انا بجهز نفسي للشغل، لسه ما بدأتش تصميم. طيب احنا هنا عملنا ايه بقى؟ ابتدينا نعزل المسطح اللي موجود عندي ونقلته بره، حطيت الابعاد بتاعتي عشان ابقى عارف كل التفاصيل بتاعتي وانا بختار الرشاشات ووزع الرشاشات. تعالوا نبدأ بالقطعة دي. نراجع تاني الشروط بتاعة توزيع الرشاشات. طبعا كانت في الفيديو السابق ازاي بختار اماكن الرشاشات. تقدروا ترجعوا برضو للحلقة السابقة.
حددنا فيها ايه شروط اختيار اماكن الرشاشات. اولا الاركان، قلنا الاركان كلها بحتاج احط عليها رشاشات. ثانيا قلنا لازم يبقى نسبة التداخل 100%. ممكن تقل عن نسبة 100%، ولكن غير مستحب الوصول الى نسبة اقل من 90%، وقلنا ان هدفنا الوصول الى 100%. طيب عندي هنا البعد ده 2.3 متر. 2.3 لو بصيت في قائمة النوزلز هلاقي ان عندي نوزل 6 بتدي 1.5 متر، ونوزل 8 بتدي 2.4. طيب هو البعد ده اقرب لنوزل 8 ولا نوزل 6؟ هلاقي ان البعد ده قريب الى نوزل 8، وبالتالي هاجي اقوم واخد كوبي من نوزل 8 كوبي، وابتدي احط عندي في الركن ده نوزل 8 وهنا نوزل 8. طيب كده نسبة التداخل هتبقى كام؟ هتبقى تقريبا 100%. ليه؟ الرشاش هيدي 2.4، واقدر من خلال المسمار الموجود في الفونيا اني اقلل المدى بتاعي ال10 سنتي دول بس، مش هيعملوا معايا اي مشكلة. طب انا عايز اتأكد ان المدى بتاعي ده مظبوط. لو جيت هنا وقفت على نوزل 8 المفروض الدايرة دي بتمثل المدى بتاعي. طب تعالوا نعمل كده موف ونتحرك بدي. لو وقفت هنا هبتدي، لو وقفت هنا بالظبط، طبعا انا عندي هنا المفروض ان انا هقف هنا بالظبط على الحدود بتاعتي، فهلاقي ان الدايرة بتاعتي اكبر بسنة بسيطة، وده قلنا الفرق البسيط ده اقدر انزله من خلال المسمار. وطبعا احنا هنا عشان راسمين بسكيل مختلف، طبعا فولية الرشاش او القطر بتاع جسم الرشاش على الحقيقة مش هيبقى قد القطر اللي احنا عاملينه او الرمز اللي احنا عاملينه ده على ارض الواقع، وبالتالي هيبقى مكان الرشاش هنا تقريبا، وهيبقى الفروقات بسيطة جدا في نسب التداخل. وفي نفس الوقت لو انا حطيت الفونيا هنا بنفس الشكل ده هلاقي برضو في الجهة المقابلة المدى هيطلع معايا بكمية بسيطة جدا، نقدر نتحكم برضو بالمسمار. طيب اتأكدنا من الكلام ده، ببتدي اتحرك على النقطة اللي بعدها. دايما باجي بشوف الركن ده هحتاج احط فيه رشاش. طيب الرشاش ده هيبقى المدى بتاعه كام بالظبط؟ ببتدي ابص على الاتجاهات اللي هيرمي فيها الرشاش ده. الرشاش ده هنا هيرمي 270 درجة في المجال ده كله. طيب 270 درجة في المجال ده كله، هبتدي ابص على البعد ده والبعد ده، مين فيهم الاقصر؟ البعد الاقصر هو اللي انا هبتدي اصمم عليه. طيب المدى ده تقريبا 1.5، وهنا 1.6، يعني بنتكلم في رينج 1.5. 1.5 ده هتبقى نوزل 6، يبقى هاجي ادور هنا على نوزل 6. ادي نوزل 6، هاخد منها كوبي وابتدي احرك الرشاش بتاعي واحطه في الزاوية هنا. يبقى الرشاش ده اللي هو نوزل 6 ده هيرمي في الاتجاه ده، وهيرمي في الاتجاه ده، وهيرمي 3/4 دايرة، والمدى بتاعه مش هيخرج بره. طب انا عايز اتاكد، تعالوا نشوف الدايره بتاعت التداخل بتاعتي. هبتدي اعمل كوبي واقف في النص واحط الدايره بتاعتي على الحدود. بصوا من الاتجاهين على الضلع 1.5 والضلع 1.6 المدى بتاعي وقطرات الميه مش هتخرج معايا بره، وبالتالي النوزل 6 هو مناسب. طيب عايز احط رشاش هنا وعايز احط رشاش هنا، احط نوزل كام؟ عندي اكتر من حل. اولا المسافة من هنا لهنا كام؟ اجي اقيس كده الكلام ده من هنا النقطة دي لغاية النقطة دي، هلاقيها تقريبا في حدود 4 متر. طيب 4 متر دي هتاخد معايا كام نوزل جنب بعض؟ ممكن تاخد 2 نوزل، واحد هنا وواحد هنا، بس بيدي 3.7 متر. طيب مين اللي بيدي 3.7 متر؟ لو رجعنا للكتالوج هنلاقي اللي بيدي 3.7 هو نوزل 12. طيب ده معناه
ان انا ممكن اخد كوبي واجي هنا اخد النوزل 12 واقف في النقطة دي كده والنقطة اللي بتقابلها. طيب هو الرشاشين دول هيفتحوا كام بقى؟ كام بالظبط؟ هيفتحوا هنا هيفتح 3 و7 وهنا هيفتح 3 و7. طب البعد ده 4 أو 3 و9، أقدر أنزل المسافة دي كلها، أقدر أنزل المسافة دي كلها. طيب تعالوا نبص كده على مدى التداخل. هاخد الكلام ده كوبي واختبر المدى بتاعي. انا لو حطيت الرشاش هنا اهو هنا هيبقى عندي تداخل مش 100%، اقل من 100% بحاجة بسيطة، يعني ممكن نقول 90 او 95%. مقبول الكلام ده؟ مقبول، لان انا عندي اختيارات تانية. لا، انا ممكن استخدم نوزل 10 بتدي 3 متر، فمش هينفع استخدم 2 جنب بعض، هيبقى نسبة التداخل اقل. طب استخدم نوزل مثلا نوزل 8 واحط 3 رشاشات جنب بعض، لا ده بيدي 2 و4 و2 و4. فلما احط 3 رشاشات جنب بعض يعني عندي مسافتين، يبقى عندي 4 متر و8 من 10. طب المسافة عندي 8. فده احسن الوحشين، افضل الحلول المتاحة، اني هشغل ده ربع دايرة وهشغل ده برضو ربع دايرة. طيب المنطقة اللي تحت دي مفيش رشاش هنا هيرمي فيها. طيب ايه المشكلة بقى؟ هل مقبول الكلام ده؟ هقول لك مقبول. ليه؟ ممكن هنا ده هيرمي ربع دايرة في الاتجاه ده كده، وهنا هيرمي ربع دايرة في الاتجاه ده كده، وهنا هيرمي 75. طيب ممكن اسيبها كده وممكن احط فونيا هنا صغيرة، فونيا تكون فونيا 8، بس هيبقوا فونيتين جنب بعض والموضوع ده غير مستحب. فاللي هيحط فونيتين جنب بعض هنا، واحدة 8 واحدة 12، بحيث انه يقفل على المنطقة دي، الموضوع ده مقبول. اللي هيحط 12 وهنا 12 ويفتح ده ربع دايرة وده ربع دايرة، برضو الكلام ده مقبول. زي ما اتفقنا انا بدور على نسبة 100%، بس ظروف القطعة بتاعتي ساعات بتكون معقدة شوية، فبحاول اوصل لافضل الحلول. طيب كميات المية هنا، المسافات مش كبيرة، كميات المية هتبتدي تتحرك في شريحة التربة. احنا عارفين حركة المية ممكن تبقى حركة رأسية ويبقى في حركة أفقية، فهتبتدي تغطي معايا الكلام ده، وهتبقى توزيع المية هنا مقبول جدا ان شاء الله. فأحد الحلين الاتنين مقبولين. خلينا نلتزم بالحل ان انا استخدمت فونيا 12 هنا وفونيا 12 هنا. طيب احنا اتفقنا بنبدأ من الاماكن الضيقة وبعد كده اتحرك الى الاماكن الاوسع. طيب الاماكن الاوسع، خلينا هنا ده ضلع صريح مستقيم معايا، فخليني اتعامل مع اللي فيه انحناء الاول وبعد كده ارجع ابص على الضلع الصريح اللي ماشي معايا طوال. طيب المسافة دي 2 و2 من 10 او 2 وربع، اقرب ما تكون الى نزل كام؟ اقرب ما تكون الى نزل 8. طيب هو الرشاش هيرمي هنا هيفتح زاوية كام؟ هو لو فتح في الاتجاه ده كده هيبقى نص دايرة، هيبقى 180 درجة. طيب عندي في جزء تاني هنا زيادة في حدود 45 درجة مثلا، فده فاتح 225 230 درجة. طيب هيرمي في الاتجاه ده، والاتجاه ده 3 وشوية، وهيرمي في الاتجاه ده 2 وربع. يبقى انا هصمم على المين؟ على الاقل، اقل طولا. يبقى انا هاخد الرشاش اللي بيرمي مدى قريب من 2 وربع، اللي هو نزل كام؟ نزل 8. طب هاجي اخد نزل 8 كوبي، وابتدي هنا احط نزل 8. وقلنا ان نزل 8 هنا هتفتح كام درجة؟ هتفتح في حدود 230 درجة. طيب ابتدي اتحرك بعد كده. هل هنا اقدر احط رشاش؟ طب لو انا حطيت رشاش هنا البعد ده 3 و4 ويعتبر مفتوح معايا، لان ممكن المدى يعدي اكتر من كده، مفيش مشكلة، عندي هنا مسطح، المية مش هتطلع بره.
لكن لو رمى في الاتجاه ده كده، ده عبارة عن كام؟ عبارة عن 80 سنتي 85 سنتي. طب في رشاش يرمي 85 سنتي؟ لا صعب. يبقى هستبعد الكورنر ده ان انا احط فيه رشاش، على اني اعمل ايه؟ على اني ممكن احط هنا عند الكورنر ده، واحط هنا في المنطقة اللي في النص دي، فترمي معايا يمين وشمال، فتبتدي تقفل وتعوض المنطقة اللي ما كانش فيها رشاش هنا. طيب هنشتغل على دي. انا البعد بتاعي ده كام؟ البعد بتاعي هنا المفتوح هنا كام؟ مش هقول بقى 85، لا ده انا من هنا لهنا دي مسافة مفتوحة، ومن هنا لهنا دي مسافة مفتوحة. طيب ممكن بدل ما المسافة مفتوحة والمسافة دي أكبر من 5.2، أحط هنا نزل 17 وابتدي أشوف، وبعد ما أخلص توزيع رشاشات أقيم الوضع. نزل 17 هنا هتنفع ولا لأ؟ يبقى أجيب نزل 17 هنا وأحطها مؤقتا لغاية ما يقفل معايا الشكل. طب نزل 17 دي بتدي كام؟ بتدي 5.2. يبقى هاخد الكلام ده كوبي، وابتدي احط نزل 17 في المنطقة دي. احنا مخدناهوش كوبي، نرجع تاني نحدد النقطة اللي هناخد منها الكلام ده ونحط هنا. دي نزل 17. طيب نفس الكلام عندي هنا في درجات سلمة. درجات السلمة دي هل احط فيها نزل 17 ولا احط فيها نزل كام؟ خليها دي فاضية درجات السلمة هنا، ونرجع لها في الاخر بعد ما يقفل معايا الشكل، لان وارد هنا احط 17 ويبقى عندي هنا كمية مية كتيرة جدا، وارد ان انا محتاجش اعمل الكلام ده، ويبقى في مثلا هنا نزل صغيرة وهنا نزل صغيرة، بحيث ان ايه تغطي بس منطقة المثلث ده. طيب يبقى نلغي نزل 17 ونشوف. طب هل النقطة الزاوية دي والزاوية دي اقدر احط فيهم رشاشات؟ لا، الزوايا دي ميتة بالنسبة لي. دي فيها ايه؟ دي متر ودي 80 سنتي، متر و80 سنتي. فخلينا هنا مش هنقدر نحط رشاش ولا هنا ولا هنا زي ما اتفقنا، ونبتدي نوزع من اول هنا، والكلام ده نرجع له في الاخر. طيب البعد ده كام؟ البعد ده 4.3 او 4.4. طيب البعد ده هنا مفتوح، طب يبقى ده اللي هيحددني 4.4. اجي ابص هنا هلاقي في الكتالوج بتاع الفواني ان نزل 15 بتدي 4.6. طيب 4.6 يبقى ممكن اخد نزل 15 واربط المسمار شوية، يبقى اخد كوبي واحط هنا نزل 15. طيب حطيت نزل 15 يبقى احط قصادها نزل 15 عشان يبقى التداخل معايا في حدود 100%. طيب انا وزعت الكلام ده. طب انا محتاج احط هنا رشاش، صح؟ محتاج احط هنا رشاش، ومحتاج احط هنا رشاش، ومحتاج احط هنا رشاش. احنا قلنا بقى نزل كام؟ النزل معايا نزل اللي هشتغل بيها لازم تكون عندي في الاركان. طب كام؟ دي هنحددها فيما بعد. طب خلينا نلغي 15. هنا هترمي المدى، الفونيا اللي هتبقى هنا هترمي المدى كده، وهترمي المدى في الاتجاه ده. طيب المدى في الاتجاه ده ومدى في الاتجاه ده، الاتجاهين بالنسبة لي مفتوحين، ده غالبا هيبقى اكبر من 5.2. طب نتأكد، تعالوا نقيسها. نقف هنا ونقف هنا، لا لقيناها 5 متر. يبقى ما ينفعش ازود هنا على النزل كام؟ النزل 15، او ممكن استخدم نزل 17 بس اربط المسمار شوية. فخلينا نحط هنا نزل 17. ارجع وخد كوبي نزل 17، ادي كوبي، ونحط هنا نزل 17. طيب هو انا ليه حريص هنا ان انا احط نزل كبيرة؟ انا عايزة تقفل معايا حتى لغاية النص هنا. فلو تقفل معايا لغاية النص هنا احتاج ممكن رشاش 1 أو 2 في النص بالكتير، ما كترش الرشاشات في النص. طيب بما ان ده غرضي، احنا ممكن نحط هنا نزل 17 وممكن نحط هنا نزل 17.
وممكن نرجع نحط هنا نزل 17. طيب هنا 17 عشان خاطر ابتدي اقفل مع الكلام ده. طيب لو هنا نزل 17 وهنا نزل 17، هل هيقفلوا 100%؟ لا مش هيقفلوا 100%. طب 6 و4 دي او 6.5 دي نصها كام؟ نصها 3 وربع. 3 وربع دي اقرب لفونيا كام؟ فونيا 10 بتدي 3 متر، وفونيا 12 بتدي كام؟ فونيا 12 بتدي 3.7. طيب هنا دي قلنا 3 وربع ما بين البنين. طيب هو انا ممكن نزل 17 ونزل 17 دول يقفلوا مع بعض. انا عايز 17 تقفل في الاتجاه ده و17 تقفل في الاتجاه ده. ممكن اجي هنا في النص واقوم حاطط نزل 12، هتقفل على التداخل بتاع ده، تعمل معاهم تداخل. صحيح التداخل مش هيبقى نسبة 100%، ولكن هيبقى قربنا الى نسبة 100%. فممكن احط هنا نزل 12. تعالوا كده النزل 12 اللي بتدي 3.7، هاخدها كوبي واقوم احط نزل 12. طيب يبقى انا قفلت الجزء ده كده. طيب هل ده هيفتح هنا دايرة كاملة او حتى ربع دايرة ولا 180 درجة؟ هيفتح كام درجة؟ ده هيفتح في الاتجاه ده وهيفتح في الاتجاه ده. ما اقدرش اخليه يروي المنطقة دي، وبالتالي لازم احط هنا فونيا صغيرة. الفونيا الصغيرة دي المدى بتاعها يكون بس من اول هنا لغاية هنا. كام دول؟ دول 1.1، 1.2 بالكتير. وبالتالي هدور على اصغر فونيا موجودة عندي، ممكن تبقى نزل 6، وابتدي احطها هنا. هاخدها كوبي اهي، وابتدي احط نزل 6. مش هقول هنا بقى، لا ارحلها ورا شوية علشان تدي 1.5 متر اللي هي مصممة عليه. هتدي في المدى ده كده وتدي في المدى ده كده، تبقى قفلت معايا. طيب انا عايز احط هنا نزل تقفل مع دي. تعالوا نقيس المسافة من هنا لهنا، ماشي؟ او ان انا ابعد شوية، تبقى معايا ابعد نقطة في الكيرف هتبقى هنا مثلا اهي. ابتدي اخد فونيا احطها في هنا، فتفتح في الاتجاه ده كده وتفتح في الاتجاه ده كده، تبقى فاتحة اكبر من 180 بحاجة بسيطة. يعني مثلا فاتحة 200 210. طيب المدى ده 4 متر. ايه بقى اللي ينفع معايا في الكلام ده؟ اللي ينفع معايا فونيا 12 بتدي 3.7، وفونيا 15 بتدي 4.6. لا ده هي في النص بالظبط. خليني في الامان واخد فونيا 12 على طول، لان مش هعرف انزل المدى المسافة دي كلها. فاخد فونيا 12 واقربها هنا شوية، فتديني اللي احنا عايزينه، اللي هو كام بالظبط؟ 3.7 مثلا اهي. 3.7 هتبقى هنا. يبقى هاجي هنا واحط فونيا كام؟ فونيا 12. انا اضطريت ليه؟ انا كان ممكن ابعد، لكن اضطريت ليه؟ انا عايز اغطي الكيرف ده، اغطي الكيرف ده بنسبة معينة. طيب يبقى هاجي اخد نزل 12 واقول كوبي، واقوم حاطط الكلام ده هنا. خلاص. طبعا احنا خدنا دي كده معانا بالغلط، نخلص منها اول باول عشان متعملش معانا مشاكل، ونشيل دي برضو ملهاش لازمة. طيب حطيت فونيا 12. شايفين هنا المسافة كبيرة ازاي؟ خلاص بقى انا مش ملزم ان انا اخد حاجة اقل من 17. لو خدت اقل من 17 هلاقي نفسي بختار عدد رشاشات كبير جدا. طيب المسافة من هنا لهنا بقى كام؟ تعالوا نشوف. من الفونيا دي للفونيا دي تقريبا 11 متر ونص. 11 متر ونص دي يعني احط فيها، عايز مسافتين 5 و2 تقريبا. مسافتين 5 و2 يعني هختار 3 رشاشات. عايز 3 رشاشات.
طيب 3 رشاشات، انا عندي هنا فونيا 12 وعندي هنا فونيا 12، المفروض يبقى اللي في النص دي فونيا 17. طيب شايفين الكيرف ده، الكيرف البسيط ده؟ لو انا حطيت رشاش هنا وجيت افرد الكلام ده في منطقة هنا مش هتبقى متغطية كويس، فخلينا نشوف المسافة دي الاول ونرجع نقيس تاني ونشوف احنا محتاجين ايه. المسافة دي من هنا لهنا، من هنا لهنا كده 2.8، تقريبا 3 متر، نقدر نقول انها 3 متر. 3 متر دي عايزة فونيا 10، يبقى هاخد كوبي واقوم حاطط هنا فونيا 10. طيب فونيا 10 هنا بقى، هل الكلام ده هيقفل معايا للنص؟ لا، مش هيقفل معايا للنص. فونيا 10 دي لو جينا شفنا المدى بتاعها كده، لو خدنا الكلام ده كوبي كده اهو، تعالوا كده نعمل قياس. لو انا وقفت هنا فونيا 10، شايفين هتغطي ايه؟ مش هتوصل للنص. لو وصلتش للنص هضطر احط رشاشين هنا جنب بعض. طب اعمل ايه؟ اخد فونيا بزيادة توصل معايا للنص. صحيح المية هنا التداخل هنا هيبقى اكتر من 100%، لكن في النص هيبقى الدنيا معايا مظبوطة، رشاشات اقل ما يمكن. احنا قلنا لازم نخلي الرشاشات في النص اقل ما يمكن. المسطح ده لو في اطفال بتستخدمه معرض للدهس، كل ده هيعمل معايا مشاكل، هيعمل اصابات، هيعمل كسر للرشاشات. فخلينا نقلل بقدر الامكان في النص. طب ده هيخلينا اضطر اعمل ايه؟ شايفين نوزل 10 اللي اخترناها دي؟ هنشيلها اهو، ديليت، واحط مكانها نوزل 17. بس كده التداخل اكتر من 100%، وماله، انا هدفي 100%، بس الظروف هي اللي بتحكمني. فهاجي هنا اخد فونيا 17، ادي اول حاجة، كوبي، نحدد المركز وابتدي اتحرك هنا للمنطقة دي، واقوم حاطط الفونيا 17. خلاص. طيب هنا حطيت فونيا 17، طب المسافة دي كام؟ هاجي اقيسها تاني، مش ورايا حاجة، هاجي اقيس الكلام ده كده تاني، هلاقي ان الكلام ده معايا بقت 8.9، عندي 9 متر. 9 متر دي لو قسمتها على الاتنين هتبقى كام؟ هتبقى 4.5. 4.5 دي فونيا كام؟ هلاقيها فونيا 15. طب انا عايز اتأكد ان فونيا 15 دي هتبقى مظبوطة. تعالوا ناخدها كده ونتأكد ان المساحات بتاعتي علشان الجنب التاني. لو انا حطيت فونيا 15 هنا، بصوا هتوصل للرشاش فونيا 12 بالاسفل، وهتوصل لفونيا 17 بالاعلى. وكمان لو بصينا ناحية الشمال، الحدود بتاعت القطعة بتاعتي هلاقيها عاملة تداخل 100% مع نوزل كام؟ مع نوزل 8. اعتمدها؟ اعتمدها. طيب خلينا نلغي بس اللي فيها التداخل دي، وناخد الرمز اللي مفيهوش تداخل. ادي فونيا 17. اعمل كوبي واقوم متحرك هنا واحط التداخل. طيب احنا قلنا 17؟ لا، قلنا 15. خلينا نرجع في الخطوة دي تاني، هناخد فونيا 15، كوبي، كده يبقى انا ظبطت الحدود بتاعتي عدا الجزئين دول. قلنا الجزئين دول خلوهم في الاخر. طيب في النص هستخدم نوزل كام؟ استخدم نوزل 17. احنا عايزين 17. طب نتأكد ان 17 مظبوطة ازاي؟ خد دايرة التداخل بتاعتك كده بتاعت 17، خد من المركز كوبي، تعالى اقف لي هنا. 17 هتنفع؟ لا مش هتنفع. ليه؟ عندي في خروج من الجانب الايمن، خروج من الجانب لو قلنا اتجاهات الاربعة يبقى جنوب غربي، الاتجاه بتاعي اهو خارج، عندي فوق في خارج.
طب ينفع 17؟ لا، الغي 17، هات 15. دي كوبي. عشان كده دايرة التداخل خليها معاك، خليها اسطمبة معاك، احنا مش هنخسر حاجة. بص الوضع هنا، بص لو حطيتها في النص، هي خرجت في بعض الاماكن صح، بس الخروج ده قد ايه؟ ده قليل جدا. يعني اقدر اربط الفونيا شوية، المسمار شوية، الدنيا هتظبط معايا، يبقى زي الفل. طيب هحتاج رشاش تاني جنبها؟ لا مش هحتاج، لان 17 اللي هنا دي هتبقى مقفلة معايا، 17 اللي هنا هتبقى مقفلة معايا، و15 حتى اللي هنا هتبقى مقفلة معايا. طيب هنا عندي 17 و17 و17، في داعي بقى ان انا استخدم كل ال17 دي؟ لا، انا ممكن اقلل كل ال17 دي الى 15. هتظبط معايا؟ تظبط معايا، لان ده هيحقق لي نسب تداخل اعلى من 100% في منطقة المنتصف، فانا مش عايز كميات مياه كبيرة. دايما القطع اللي فيها عقد هتحتاج توزع الرشاشات مبدئيا، وبعد كده تبتدي تعدل، توزع الرشاشات مبدئيا وبعد كده تبتدي تعدل. خلينا نثبت اللي في النص ده ونرجع نعدل كل اللي حواليه ده تاني. فين؟ ابتدي اخد 15 كوبي، وهختار المنطقة اللي في النص اللي احنا حددناها قبل كده، خلاص هي نزل 15. طيب قلنا هنستخدم نزل 15 فين تاني؟ خلينا نحط دي كده مؤقتا. قلنا مفيش داعي ان احنا نستخدم كل دي 15. شيل ال17 دي، وشيل ال17 دي، وشيل ال17 دي، وشيل ال17 دي، وخليهم كلهم 15 كوبي. ادي 1 2 3، خليها ورا شوية عشان تغطي معايا جزء من الكيرف ده، وادي هنا كمان. طيب فاضل لي ايه؟ فاضل لي المنطقة دي. هي المنطقة دي متغطية منين ومنين ومنين؟ احنا لو بصينا لدوائر التداخل هلاقي دي ربع دايرة ودي ربع دايرة. طب المنطقة دي مفيش حاجة غطيتها، هحط فيها نزل صغيرة. مين فيهم اللي هيبقى كبيرة ومين فيهم اللي هيبقى صغيرة؟ ممكن اجي هنا، شايفين دي كده، خدها انقلها في النص. ليه؟ عشان تربط لي مع الفونيا 15 اللي في النص، هتبقى ربع دايرة برضو، هتشتغل كده وتشتغل كده. طيب هنا انا محتاج تصرفات عالية؟ لا، انا محتاج اغطي المثلث الصغير ده، محتاج هنا اغطي المثلث الصغير ده. خد لي فونيا صغير، خد 8 او خد 6، عايز تزود امان معاك خد 8. يبقى ادي كوبي اهو، وابتدي اوزع هنا وهنا. طيب فاضل في جزء ما اتغطاش، فين هو؟ طبعا ده بره المسطح، احنا خلاص ده مش عايزين. فين الجزء اللي ما اتغطاش؟ الجزء ده، الجزء ده كبير قوي ومفيش رشاشين بيرموا على بعض فيه. هو ده هيرمي لغايه هنا، بس في منطقه هنا لو رجعت دوائر التداخل مش هتبقى مظبوطه. طب الطول ده كام؟ الطول ده 3.4. ممكن اجي احط فونيا 10 هنا وتفتح نص دايره فتقفل معايا في المنطقه دي. اهي فونيا 10 اهي، هتقفل معايا في النقطه دي. يبقى كده انا وصلت الى مسطح انسب ما يكون واقرب ما يكون الى نسبة تداخل 100%. الاركان بتاعتي متغطية، الزوايا بتاعتي متغطية، التداخل في بعض الاماكن 100%، وفي بعض الاماكن اقل من 100% زي المنطقة دي. ولكن المنطقة دي ضيقة، قلنا هيحصل فيها نشع للتربة، هتبتدي تظبط معايا. وقلنا في اقتراح تاني ان انا احط فونيا 6 جنب فونيا 12، وتبقى دي 6 فاتحة ربع دايرة و12 فاتحة ربع دايرة. في اماكن عندي فيها نسبة التداخل اعلى من 100%، لكن المجمل التوزيع بتاعي
قريب وأقرب ما يكون إلى نسبة 100%. عدد الرشاشات في المنتصف أقل ما يمكن. الرشاشات اللي على الجوانب معظم الأركان عليها، عدا الأركان مستحيلة إضافة الرشاشات زي الأركان الميتة دي، ولكن غطيتها بدوائر أو بمدى ربع دايرة، بحيث ان انا يبقى المنطقة دي فيها مية. صحيح التداخل مش 100%، ولكن على الاقل بيوصل لها مية بقدر الامكان. بنراعي وبيفضل للناس اللي بتصمم المسطح الاخضر يحاول يوصل الى ابعاد يمكن او يسهل في عملية التصميم وتوزيع الرشاشات من خلالها. وممكن انت لو انت ليك تواصل مع المنفذ للاشكال الهندسية بتاعة المسطح، ان انت تستبعد جزء تضيف فيه شربصات، الانترلوك يبقى بشكل معين بحيث ان يلغي التداخلات دي. طيب هل التصميم ده هو افضل تصميم ممكن؟ ما نقدرش نقول كده، لان دي بتتوقف على مهارة المصمم، وبالخبرة ممكن حد يبقى عنده تصميم افضل، ممكن حد يبقى عنده تصميم بيراعي فيه حاجات معينة موجودة في الموقع او متوفرة في الموقع، فده بيفرق تصميم للتاني. لكن لازم الخطوط العريضة اللي اتكلمنا عنها في الفيديو اللي فات لازم يبقى كلنا ملتزمين بيها. ومش عايز اطول عليكم الفيديو اكتر من كده. اتمنى ان نكون وصلنا اكبر قدر كافي من الفكرة بتاعة توزيع الرشاشات. ومعلش احنا بدأنا برسمة معقدة شوية، لكن هيبقى فيها كم معلومات اكبر بكتير من اي رسمة مبسطة. وبشكركم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.